اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم باش نعملوا مع بعضنا بانكيك. ريسيت سهله برشا. في ساعه ما تتعمل، ما طلبش برشا وقت. الفطور الصباح صغيرات الكل يحبوها. اول حاجه لازمنا 3 كعبات عظم، نزيدوا عليهم 2 ساشي سكر فاني، ولازم كوسي الحليب والزيت، اون بانسي سال، شويه ملح مع الفارينه. ومام طون الريسات هذه تنجموا تعملوها بالفارينه نورمال اللي نعرفوها الكل، وتنجم تعملها بالشوفان ترحيه كيما الفارينه، يبدا مرحي نفس كيما الفارينه معناتها مرحي مليح. وتحط زاد ريسات صحيه برشا. لا حطيت الحليب والزيت ومعرفه سكر كبيره. نحركوا الميلانج متاعنا بالباهي. ونزيدوا اخر حاجه نزيدوا الفارينه، ونزيدوا اخر حاجه نزيدوا لي فيرشيميك. وتو تشوفوا بالضبط في الفيديو كيفاش يكون القوام نتاع البانكيك. ما يبداش ليكيد برشا وما يبداش كونسونطري، معناتها بين البنين، لا ليكيد برشا لا هو كونسونطري برشا. ولهنا نزيد الفرينه بشوي بشوي. عندك ميزانك معناتها، ما عملتش مكيال لهنا، ما عملتش مكيال في حتى شيء، لا في الزيت لا في الحليب لا في الفرينه، حسب الميلانج نتبع وكاو. معناتها ريسات فريمون ما تستاهلش باش هاو لازمني اكزامبل 100 غرام فرينه، زيت وسي، معناتها كل حاجه بالمكيال. ديما نعملها من غير مكيال الحق وتجيني ديما باهيه. وتنجموا تزيدوا لهنا حاجه الفاني ليكيد كيما تحبوا تعملوا سكر فاني ولا تعملوا الفاني ليكيد. وتخلطوا لهنا هاو كيفاش القوام نتاعها اكزاكتومون كيفاش تبدا. زيد على فان لي فيرشيميك. فوالا تحرك بالباي. او ميم طون كي نبدو نحركو في الميلونج نتاعنا، او ميم طون نحطو البوال نتاعنا تسخن. اي لهنا البوال نتاعي سخن، ناخذ اللوش نتاعي، عندي اللوش صغير ونحط يطيب. فوالا لهنا كيفاش طابت، في صافي ما تطيب، هي ما تبقاش برشا. فوالا نحط واحدة اخرى ونكملوا بنفس الطريقة. فوالا هنا كيفاش طابت، خرجت لي فرانشمون 3 عظمات، خرجت كونتيتي كبيرة. لهنا سي البانكيك طابت. كيفاش تزينها؟ انا لهنا اخترت شوي غلة، ما عندي سيرو ديرابل، تحط عليه شوي. يابخي عندكم الاختيار تعمل عسل، نوتيلا، كونفيتور، معناتها كيما تحب، اي حاجة تحبها وصغارك يحبوها. وتكمل تزين بالطريقة اللي تحب عليها.